المرجو الانضمام إلى قناة فيديو السفيدي عبر الضغط على زر الاشتراك الأحمر. إذا أردتم التوصل بجديد فيديوهاتنا فور نزولها اضغطوا على الجرس، ولا تنسوا دعمنا باللايك إذا أعجبكم الفيديو، وأيضا شير إذا أردتم إفادة غيركم، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم من جديد في قناتكم فيديو السفيدي. أتمنى أن تكونوا بألف خير. إذن اليوم سوف أقدم لكم وصفة ذكرت أنني سوف أقدمها لكم في فيديو سابق، هو فيديو علاج اللوزتين. اليوم بإذن الله سوف أقدم لكم علاج طبيعي أيضا لعلاج السعال الحاد. طبعا أغلبيتنا في هذا الفصل الجميل، فصل الشتاء، نعاني من الكثير من أمراض موسمية مثل الأنفلونزا، مثل السعال، مثل اللوزتين إلى آخره. وربما بعض الأحيان هذه الأمراض المعتادة قد تكون مؤلمة جدا ومزعجة، لذلك نحب أن نتخلص منها في أقرب وقت. هناك بعض الأحيان نشرب أدوية مضادات حيوية ربما تعطينا نتيجة، نعم، فأنا جربت مضادات حيوية قبل ذلك وأعطتني نتيجة رائعة، لكن تبقى الوصفات الطبيعية يعني هي المحببة عند الجميع. فكلنا أو لنقل أغلبنا نجرب الوصفة الطبيعية قبل أن نشتري أدوية من الصيدلية. فعندما تؤلمك البطن تشربين الزعتر أو البابونج إلى آخره، عندما يؤلمك رأسك تضعين ليمون أو تشمين زيت النعناع إلى آخره. وصفتنا اليوم هي وصفة لعلاج السعال، وحتى السعال الحاد، يعني حتى السعال الذي يطلع بالبلغم، يعني عندما تسعلين يكون هناك بلغم، فهذه الوصفة رائعة جدا جدا. لذلك لدي ملاحظة، تأتيني ملاحظات حول هل أنا دائما مريضة بالزكام، لأنني أتكلم يعني بعض الأحيان حرف اللام أنطقه ميم، بعض الأحيان إلى آخره. لا، لأن لدي جيوب أنفية ولم أفعل أي عملية لإزالتها، لذلك أتكلم هكذا. هذا هو صوتي الطبيعي، هذا هو كلامي الطبيعي. وبالزكام طبعا يزداد الأمر سوءا لكن ولله الحمد لم أعاني من الزكام هذه السنة ولله الحمد. بدون إطالة المقدمات عليكم كالعادة سوف أقدم لكم الآن المكونات، والتي هي: سنحتاج إلى برتقالة، أو بالأحرى سوف نحتاج فقط إلى نصف البرتقالة. سنحتاج إلى الزنجبيل الطازج. عندما أقول زنجبيل طازج أي أنه يجب عليك استعمال زنجبيل طازج، ليس الزنجبيل البودرة. وآخر مكون هو العسل الطبيعي، من الأفضل أن يكون عسل السدر. أنا هنا أستخدم عسل السدر، يمكنكم أيضا استخدام عسل الليمون أو عسل الأوكاليبتوس، ليس هناك أي مشكلة. لا تستخدموا عسل يعني العسل السكر، لا تستخدموا عسل السكر. الآن سوف أقدم لكم الطريقة. نقوم بقسم البرتقالة إلى نصفين كما ترون، ونقسم الزنجبيل الطازج إلى قطع صغيرة، لن نحتاج سوى 3 قطع، والباقي يمكنكم الاحتفاظ به لعمل شيء آخر، لاستعماله في الطبخ أو لوصفة أخرى، والعسل يبقى كما هو. الآن سوف أقدم لكم طريقة عمل هذه الوصفة. ربما تجدون أنها غريبة بعض الشيء، لكنها فتاكة وفعالة وساحرة في علاج السعال. نأتي بكسرونة أعلم أنه بالعربية ليس اسمها كسرونة، لكننا نقول لها كسرونة، لا نعلم. المهم الشيء الذي تسخنون فيه الماء، سواء كان قدر سواء كان كسرونة إلى آخره، تضعون فيها الماء وتضعون فيها البرتقالة بالمقلوب، نصف البرتقالة بالمقلوب، وتضعون فيها قطع الزنجبيل. نصف البرتقال الآخر تستعملوه في الغد، وأيضا الزنجبيل الذي طبختموه يمكنكم الاحتفاظ به واستعماله في الغد، يعني لا شيء سيضيع في هذه الوصفة أبدا. نضعه على النار حتى يغلي،
وحتى ينقص الماء، يعني نحس أن الماء أصبح ينقص، وحتى تصبح البرتقالة طازجة، ونقلبها من حين لآخر على الوجه ثم على الظهر ثم على الوجه ثم على الظهر لكي نتأكد أنها نضجت بالكامل، ويصبح لون الماء يعني مائل للأصفر، يعني ليس أصفرا لكن هناك القليل من اللون الأصفر في ذلك الماء. بعد ذلك نخرج البرتقالة من الماء وأيضا الزنجبيل كما قلت لكم نحتفظ به لكي نستعمله في الغد. بالنسبة للبرتقالة كما ترون نأخذ ملعقة كبيرة غير مملوءة بالعسل وندهنها على سطح البرتقالة، نتركها دقيقة ثم نتناولها بالكامل. أي نتناول هذه البرتقالة بالكامل، لا نترك فيها شيء، سأريكم قبل وبعد. بعد ذلك نذهب للنوم مباشرة، ونتغطى جيدا بالبطانية، نتغطى جيدا وغطوا أيضا عنقكم وتغطوا جيدا. هذه الوصفة في اليوم الأول تعطي النتيجة، في اليوم الأول، ولكن لكي تعطي نتيجة كاملة حتى إذا كان السعال حادا يجب استعمالها يومين أو 3 أو 4. المهم أن هذه الوصفة تعطي النتيجة منذ الاستعمال الأول أو الثاني أو الثالث. إذا كان السعال حادا ربما ستحتاجين عملها 4 مرات، إذا كان السعال خفيفا فسوف يذهب منذ أول يوم. رائعة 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 رائعة، لن تخسري شيئا، فالمكونات سهلة جدا. البرتقال هذا هو وقته، هذا هو فصله، رخيص جدا. العسل لن تحتاجي سوى ملعقة صغيرة، تقدر تمشي عند الجارة تقول لها أعطيني شوية ديال العسل. الزنجبيل أيضا يعني لن تندمي على شراء الزنجبيل، فله استعمالات عديدة ورائعة ورائعة جدا جدا جدا. لكن كما قلت لك لا تستعملي هذه الوصفة في الصباح، استعمليها في الليل قبل الذهاب إلى النوم. يعني من الأفضل أن تذهبي إلى السرير، أن تضعي هذه النصف برتقالة أمامك، تأكلينها ثم تنامين وتغطين نفسك جيدا. حتى إذا كان فصل الصيف وأصابك سعال، يعني نادرا ما يأتي السعال في فصل الصيف، لكن حتى إذا حصل ذلك فيجب عليك أن تتغطي، لا تتركي أي نافذة مفتوحة أو أي منفذ للهواء، حيث يمكن يضربك عليها الريح. يجب أن يكون كل المحيط مغلق. هل يمكن استعمالها للأطفال الصغار؟ نعم، فهذه الوصفة كانت أمي الله يخليها لي تضعها لي حتى عندما كنت صغيرة. يعني بالنسبة للسعال، عندما كنت صغيرة كنت في يوم من الأيام أعاني من سعال حاد، ذهبت إلى الكثير من الأطباء، لا أقول أن العيب في الأطباء حتى لا يقوموا بالإبلاغ عن الفيديو كما فعلوا في السابق، لكن أقول أن ربما الأدوية لم تناسبني فقط، أو الوصفات التي وصفها للأطباء لم تناسبني، أو الأدوية التي وصفها للأطباء لم تناسبني، الله أعلم. لكن لقد كنت أسعل حشاكم حتى أتقيأ، ليس فقط بلغم، يعني أسعل حتى أتقيأ، ولم ينفعني شيء. وهذه الوصفة نفعتني كثيرا كثيرا كثيرا، واليوم أردت أن أنفعكم بها. كما قلت لكم نصف البرتقالة احتفظوا بها حتى اليوم التالي، يعني استعملوها في اليوم التالي. خليط هذه الثلاث مكونات رائع جدا جدا جدا، وأنتم سوف تنبهرون أيضا، ولا أنتظر منكم سوى دعوة عن ظهر غيب. وجربوا أيضا وصفة اللوزتين، سوف أضعها لكم لكي تجربوها، حتى هي وصفة للوزتين. إذا تريدون وصفات لعلاج هكذا أمراض كالسعال، كاللوزتين، كالأنفلونزا إلى آخره،
فقط اكتبوا لي في التعليقات، وإن شاء الله سوف أكثر من هذا النوع من الوصفات، لأن هذا النوع يحتاج جيدا، لأنه ليس كل الناس لديهم مقدرة أن يذهبوا إلى الطبيب أو يقومون بأخذ أطفالهم إلى الطبيب إلى آخره، فنريد أن نساعدهم هكذا بوصفات طبيعية سهلة لكي تنفعهم بعد الله سبحانه وتعالى. إذا أتمنى أن تكون هذه الوصفة قد فادتكم وقد نالت إعجابكم. إذا لديكم أي سؤال لا تنسوا أن تكتبوه في التعليقات. قربنا للوصول إلى 500 ألف مشترك أو نصف مليون مشترك. الآن أنا في هذه اللحظة أتكلم وقناتي بها 498 ألف مشترك. شكرا لكم كثيرا كثيرا على تشجيعكم لقناة فيديو واستفيدوا، على مشاركتكم فيها. كل عضو جديد وكل مشارك جديد ألف مرحبا بك في قناتي. شكرا لكم على مساندة قناة فيديو واستفيدوا وعلى ثقتكم بوصفاتها، وأنا أيضا لن أخذ لكم جميع الوصفات المذكورة في قناتي مجربة 100%. إذن وبدون أن أطيل عليكم أراكم في فيديو وصفة جديدة بإذن الله. في أمان الله.